هلا عيني هلا. اريد اسحب خط ذهبي. تدللين. بسم الله الرحمن الرحيم. ال wire الاحمر. ايش بيه؟ حار لو بارد؟ احمسك بنعل على اذنيك. هذا الحقير البرغي ابن البرغي. اني ابن البرغي؟ يابا. شنو؟ وش تبدا يا خسيم؟ نادل نادل. راس الشارع. لا اريد حليب. اسف البقرة نايمة. لا تقول لوحدك كلنا نخوض، لا تقول لوحدك. ساحرنا هاي سيارته وارد لو خليجي؟ ما طول شحاطه خليجي. خليجي. اهم شيء كرامتي اني. يمه. اجوا سالوا عليك وطلعوا. من امه؟ قرابتك. اهلا وسهلا بكم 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 بكم. الان سوف يظهر لكم لكم لكم. شكرا شكرا جزيلا شكرا جزيلا. هاي اغنية لكوكب الشرق، اغنية رائعة جدا، كتب كلماتها الشاعر الكبير احمد راضي. باكر تعترف بهذا الحكي كله قدام المنطقة. تطير ليش؟ اطير؟ يا ملعونة. جبت لها سطل مي ولفتين. تري تري تري. هلا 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 هلا. هذا الولد منتول، شفت الظهر مبطول، هاي الحالة مو معقول وما عنده تعيين. بريء. رفعت الجوزه.